أمك السرور أمك لكم السرور أمد راياتي إلى السماء ونقطتي في رواحكم يا هادنا الشجرة فراغ الغصون يا فقيرة فقط تسرع ولا تقطع لنجني الزهر والثمرة بلادي تبهج النظر ويطلع حسنها صورا فمن ترجف الى ما شئت ترى عبرا أهلين يا بيوت أني فوقنا بناس ولا تنوي يا نبوت قولي مواعيد وأخبار مثلنا وحنوت غاباتنا فيها جفاء خضراء ساقيها يدور ما بين ماء وسماء من يغرس الدلبة بلالا من يفرش الرمل دلالا من للغناء إن تعالى يسبح الله الجميل. مع ماجد فتحي لعبد الرحمن بن صالح العشناوي روضنا ما زال بالخصب لديا بكرة يثمر فينا وعشيا أنبت الفتح لنا خير نبات فنما النظم وحسن العليا ذهب نصا بلا غية سريعا يملا نصها شعورا اريحيا واحد واحد يستمد بحسن بلاها تصبح يطر منها الدمع ايها السائل عن في زمانه ضاق فيه الناس بؤسا عالميا من سطور اللغه الفصحى انطلقنا نملا الدنيا صدى سطعا شجيرا وبها نتلو كتاب الله الافضل مثل ما انزله الله كثيرا لغه ما سافر الابداع فيها سفرا الا اعادته فتيله وصلاه
المريض، طلعت على الدنيا طلوع الساحر المستهتر، سارت إلى حرم الخلود على رقابك. إليها فيك عالم المستبصر، والطرف بين رها ومصفري، فأدارها جمال العبقري، ومضى وبنت رآه لم تكن ولم تتغير، حسناء حسناء ما أقصى فجرات الزمان الأزهر، أخشى تموت رؤايا إن تتغيري فجري. السفر للسماء الشاعر أسعد سكار. ذات يوم مر في الحي فقير وجهه ملاك، قلت ضيفي أنت والخير كثير، قال ما أشخاك، هل تفضلت؟ فأمي عندها لي لنا صحن سوى، وأنا مثلك جوعان، فهي قدنا وقت الغداء، قال ما أحلاه والجفن كثير، لا وشكرا للسخاء، كنت أغريه وفي داري لعب، قال ما أغناك، قلت شاركني يزل عنك التعب، قال دي دنياك، ودنا مستبشرا مثل يمامة، صابها التغريد وعلى الثغر بدت منه ابتسامة مثل فجر العيد، قال ما أطيب هذا الخبز، هذا الدفء ما أشهى الغداء، قلت ما أطيب هذا اليوم، هل لا زرتني صبح مساء، قال شكرا ومضى في دربه، قلت شكرا للسماء. وطني يا وطني وطني للشاعر عطوان العرب، وطني يا وطني يا نشيدا في جفاء الذنب، سوف تبقى من بياض الثلج أنقى، مؤمنا بالحق لا تغصب حقا، سوف تبقى راية خفاقة يا وطني، وجبينا شامخا لا ينحني. وطني يا وطني يا ترابا يفقد دافئ، أنت أغنى من سواد عيني، من تراب صار عيني، وجبال فوقها الثاني، صلى من قديم الزمن لك يا رمز الأولى يا وطني. طويلة الشاعر نزار قباني، وكان في بغداد يا حبيبتي في سالف الزمان خليفة له ابنة جميلة، ألوانها طيران أخضران، وشعرها قصيدة طويلة، سعى لها الملوك والقياصرة، وقدموا مهرا لها قوافل العبيد والذهب، وقدموا تيجانهم على سحاق من ذهب، ومن بلاد الهند جاءها أمير، ومن بلاد الصين جاءها الحرير، لكنما الأميرة الجميلة لم تقبل الملوك والقصور والجواهر، كانت تحب شاعرة يلقي على شفتها كل مساء وردة جميلة وكلمة جميلة، تقول شهرزاد وانتقم الخليفة السفاح من ضفائر الأميرة، وقصها ضفيرة ضفيرة، وأعلن الخليفة الحقود عن 1000 دينار لمن يأتي برأس الشاعر، وأطلق الجنود ليحرقوا جميع ما في القصر من ورود، وكل ما في مدن العراق من ضفائر، سيمسح الزمان يا حبيبتي خليفة الزمان، وتنتهي حياته كأي بهلوان، فالمجد فالمجد يا أميرتي الجميلة، يا من بعينيها غفى طيران أخضران، يظل للضفائر الطويلة والكلمة الجميلة.